بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم. وصلنا إلى المصطلح المركزي السابع من مصطلحات البيداغوجيا أو علوم التربية، وهو مصطلح التعلم، مصطلح أساسي. فقد مررنا على مصطلح التثقيف ومصطلح التنشئة الاجتماعية ومصطلح التربية ومصطلح البيداغوجية ومصطلح التدريس ومصطلح الديداكتيك. وصلنا إلى المصطلح الأخير وهو مصطلح التعلم. وأذكر بشيء أعتبره منطلقا بالنسبة لي في علوم التربية، وهو بالنسبة لي مهم جدا. أذكر بأنه عندما يتعلق الأمر بالتعلم في علاقته بالمصطلحات السابقة، أننا قبل أن نتناول التعريف مختلفة لسيرورة التعلم نريد أن نقول بأن هذا المفهوم سيكوبيداغوجي باعتبارنا تربويين، باعتبارنا بيداغوجيين، لا نتبنى فيه أي مدرسة سيكولوجية أو نظرية في التعلم دون غيرها. هذا منطلق، لأن نظرة البيداغوجي نظرة أشمل، نظرة أوسع، نظرة أعمق للقضية التربوية. فلسنا في المدارس السيكولوجية سلوكيين إلا بالقدر الذي تنفعنا فيه السلوكية في تطوير عمل بيداغوجي ناجح، كما أننا لسنا جشتلتيين أو معرفين بنائيين إلا بالقدر الذي تصلح فيه نتائج هذه المدارس المختلفة لتطوير فعلنا البيداغوجي. بمعنى أننا في البيداغوجيا لا نتموقع ضد أو مع، لأننا مع كل نظرية يمكن أن تساهم في تطوير فعلنا ووظيفتنا، بل يمكن أن نكون في نفس الوقت مع نظرية للتعلم في نقطة ونخالفها إلى غيرها ونتبنى نقيضها في نقطة أخرى تبين لنا صواب هذه النظرية فيها. بل يمكن أن نجمع بين نظريتين أو اثنين أو ثلاث أو كل هذه النظريات في وضعية بيداغوجية معينة. كما أن التربوي ليس سيكولوجيا، ليس فيلسوفا ولا عالم اجتماع، بل بيداغوجي، بمعنى أنه يأخذ من هذه العلوم ما يصلح له ويترك ما لا يصلح له، لأن عملنا عمل نظري وفعلنا فعل عملي، فلا نكتفي بالتنظير ولا نكتفي بالممارسة، بل نجمع بين هذين البعدين الأساسيين، لأن فعلنا هو فعل في الإنسان. لذلك نجمع نتائج هذه العلوم لنؤثر إيجابيا، أقول إيجابيا في الإنسان وليس سلبيا. وكل من يؤثر في الإنسان قاصدا تأثيرا سلبيا فإنه مدمر وليس بيداغوجيا. لذلك أقرب الناس إلى الصواب في أفعالهم مع الإنسان هم البيداغوجيين الحقيقيين. كما أن التربوي كما قلت لكم لا يختزل نفسه في واحدة من أبعاد شخصية الإنسان ولا في واحد من هذه التخصصات. وعندما يختزل نفسه في تخصص واحد فقد خرج من المتعدد إلى الأحادي، فخرج من البيداغوجي إلى تخصص ضيق. والبيداغوجي يجمع التخصصات في علاقتها بفعله كما قلت، وكل خارج إلى بعد واحد فقد أصبح عاجزا عن فهم الظواهر التربوية ذات الطبيعة النسقية المعقدة المركبة. ذلك أن هذه الأخيرة أي الظواهر التربوية لا تقبل التجزيء ولا تقبل الاختزال، وهي أعقد من أن يحيط بها تخصص بعينه أو لوحده، لأن مدارها كما قلت سابقا هو الإنسان.
أعقد المخلوقات على الإطلاق، فما بالك بنظرية واحدة في علم النفس وفي تخصص واحد، يعني نظرية واحدة في تخصص واحد، فهي أعجز من أن تلامس كل الأبعاد الموجودة في هذه الشخصية المركبة. فالتربية فعل مركب يحتاج إلى منهج مركب وفاعل تربوي، أي أستاذ، مدرس، معلم، كيفما كان، وأستاذ منفتح معرفيا متعدد بيداغوجيا. فالبيداغوجيا كما أقول دائما والانغلاق أو الاختزال لا يتفقان، لا يجتمعان. أمر الآن إلى المصطلح المركزي وهو التعلم، وأقول إذا كانت السيرورات السابقة التي ذكرنا، يعني التثقيف والتنشئة والتربية والبيداغوجية في مجملها وما إلى ذلك، ذات طبيعة شمولية مؤسساتية واجتماعية، فإن التعلم سيرورة ذات طبيعة فردية، فهو في تعاريفه المختلفة عملية اكتساب المعرفة والمهارات والقيم، أو عملية تغير في السلوكات ناتج عن متغيرات خارجية، أو عملية تفاعل مستمر مع المحيط ينتج عنها تطور لهذه الشخصية ونمو لجوانبها المعرفية والوجدانية والاجتماعية والمهارية. إن التعلم بالنسبة لنا نحن كبيداغوجيين صيرورة من اكتساب للمعارف والمهارات، إنه عملية تطور ناتجة عن بناء وهدم للبنى المعرفية والوجدانية والسلوكية التي تتم عن طريق التفاعل في سياق اجتماعي وثقافي معين، وهي عملية قد تكون إرادية كما أنها غير إرادية. ففي كل الوضعيات الاجتماعية الثقافية والتفاعلات اليومية نتعلم بدون أن نقصد أن نتعلم، كما أننا نتعلم عندما نقصد التعلم وننتظم في مؤسساته ونخضع لمناهجه. إن التعلم إذن هو سيرورة من التطور، سواء كان مقصودا أو غير مقصود، وما سنتناوله إن شاء الله في الأشرطة المقبلة سيبين ذلك، وسنركز بالأساس فيه على الجانب المنظم الإرادي المقصود المؤسسات في فعل التعلم. يعني سندخل إلى البيداغوجية، إلى الجانب العملي المقصود. وعموما فالتعلم لا يقع إلا في ثقافة معينة وفي مجتمع معين، ويكون بشكل إرادي أو غير إرادي، ولنا تفصيل في نظرياته عندما ننتقل إلى علم النفس التربوي ونفصل فيه كثيرا. إنما يهمنا في هذا الإطار هو أن التعلم لصيق بالثقافة التي يقع فيها، ومرتبط بالمجتمع الذي يتم فيه، ومتأثر بكل الإجراءات البيداغوجية التي تنظمه، ومرتبط أشد ما يكون الارتباط بالشخص نفسه، فهو عملية تثقيفية، عملية اجتماعية يعني تنشئة وتربية وتعليم. وسنمر في الشريط الموالي إلى الوقوف عند كل ما يتعلق بهذا الجانب، يعني كل ما يتعلق بهذه السيرورة، وسنفصل فيها حسب المدارس المختلفة. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.